ها يا دقيوش جاب لي ربي رانا غالطين، الحوت ما يخرجش من الشط، يخرج من الروشيات. ولا البحر فيه غير الحوت وقيله، جاب شواله فيه sépia، القرنيط، سكالوب كانا. ايه بيبا عليك خويا دقيوش، عندك الحق. واش راك تمرشي مقيوش؟ بالبطاطا خويا دقيوش، بطاطا مرشي وما تخافش، شو ما راهي بداية بحينك. يرحم باباك، البطاطا راهي غالية في ال marché وانت تروح تمجدها الحوت بطل. إيه بجد درت حسابي، راني جبت الكرومبيط خويا دقيوش. ايه مليح الكرومبيط. ايه لو كان جيت فتت الطعام ومديتو الحوت تخرج بينا. وباش نمرسيو؟ بالشمه، بالشمه خير. على بالك مقيوش القرنيط على بالك يموت على الشمه، يواشي هكذا كي يشوف الشمه هكذا ما عنده حاجة ياكلها. شاموتي وغدار، واش راهم يستناو باش يكرموك؟ يا عشرة البركة. واش راكم ديروا هنا؟ انا صيدو في القرانط. ممنوع الصياده هنايا، هادي بلاج تبع l'hôtel. واش من l'hôtel؟ يرحم باباك، جيت قلنا الشمه تاع l'hôtel، الحجر قال هيا طير على جدنا خلينا نصيدوا. ويا بركة، راكم راح نديروا لي مشكل كراكم هنايا. هادي la plage privée يقعدوا فيها غير المقيمين في l'hôtel. عندكم شوية. راك غلط، حنا موالفين يجونا. العام اللي فات جاونا اسبانيا، الروس، الالمان، طاليان، البرتغال، la Chine، البرازيل، الارجنتين، كوبا، بورتوريكو.